السنة دي قررنا نستغل رمضان ونعمل حاجة مختلفة بالشراكة مع بادجت وشيزلونج باسم رود تو ويلنس. لو انت بتسوق كتير، الاربع حلقات دول عشانك. هنتكلم فيهم عن المنتل ويلنس وازاي تاخد بالك من نفسك وانت سايق. للي ما يعرفش برضو، شركة بادجت شركة عالمية بيقدموا خدمات ليموزين وعربيات للإيجار للأفراد والشركات، وشيزلونج هي أول منصة أونلاين للعلاج النفسي في الشرق الأوسط وأفريقيا. دكتور محمد، الحمد لله على السلامة. تسلم. وحشتنا. الله يخليك. يعني الحقيقة It's been a long time. It's been a very long time. بقى لنا حلقة يمكن ربع ساعة قعدنا بره شربنا كوفي ورجعنا تاني. ازيك يا دكتور، عامل ايه؟ زي الحياة. الحقيقة الحلقة اللي فاتت كنا بنتكلم على الريج او الغضب، احساس بالغضب اللي بيحصل والواحد سايق وهو صايم او مش وهو صايم. والحقيقة اكتشفنا ان كريم عنده مشاكل كتيرة جدا نفسية وعصبية، وحاولنا نعالجه بس الاسهل ان ما حدش يكسر عليا يا جماعه وخلاص. سيبني في حالي، الموضوع بسيط. بالظبط. الحلقة دي كريم هياخد بطاره. الحلقة دي هنتكلم عني انا بقى. انا الحقيقة طبعا ما عنديش اي مشاكل، راجل سعيد في حياتي. انت عندك وقت قد ايه يا دكتور؟ قاعدين معانا كده هنطبق. انت هتدفع كام عشان نقول في الاخر ما عندكش مشاكل؟ عايز تقول حاجة تاني؟ كم؟ شايف، ادي اول مشكلة. طيب دلوقتي هو الموضوع معقد شوية. انا بشتغل ممثل، فساعات لما بيجي الهاي سيزن بتاعنا ممكن اعمل مثلا اصور مسلسلين وفيلم في نفس الوقت، والموضوع ده مثلا ياخد 6 شهور. وانا رجل عازب، مش متجوز ومش مخلف وعايش لوحدي. طبعا امي ست الكل بروح ازورها في مصر الجديدة ساعات، بس انا ساكن في التجمع لوحدي يعني. فاللي بيحصل ان الاوردر التصوير في مصر بيبقى غير ادمي، بمعنى انه احنا ممكن نصور 7 ايام في الاسبوع، من 16 ل 20 ساعة في اليوم، كل يوم. حط عليهم بقى مسلسل تاني، فانت الراحة بتاعتك اللي المفروض تنامهم ال4 ساعات بتروح في اللوكيشن التاني لما تيجي تصور. اختصارا ايه اللي بيحصل؟ انا ما عنديش، ما بتعصبش، ما عنديش مشكلة ان حد يزنق عليا، بضحك، بقول عم اجري يعني، هتفرق معاك في حاجة؟ بقعد اضحك بيني وبين نفسي، بس دايما في العربية لوحدي، ودايما سايق من تجمع شبرمنت، خلص اطلع 6 اكتوبر، خلص عايزين نلحق الشمس في السخنة قبل البحر، مش عارف ايه، هوب هوب هوب. فبقعد اسوق ساعات كتيرة جدا، ما بتعصبش، ما عنديش المشاكل دي، بس بحس ان انا بضيع وقت كتير جدا في السواقة. يعني حتى ما عنديش سواق اللي هو ممكن اقعد اذاكر او اقعد اعمل حاجة وانا قاعد في العربية، لا انا قاعد ورا الدركسيون. بحس ان انا نص حياتي وانا بصور، بحس نص حياتي راح من غير اي فايدة، وما بعرفش اعمل ايه، لان انا سايق ومركز في السواقه، وفي نفس الوقت برجع البيت هلكان. فلو اي حد مثلا كلمني تعالى ننزل نخرج في اكتوبر، او حتى لو كلمني قال لي نخرج في نفس العماره، ما بقدرش لان ببقى ميت. ده بيحصل على فكرة، كلمه يقول لي انا عالكنبة. ايوه، انا خارم حته. لا انا خارم حته في الكنبه وقاعد جواها، مش تهريج يعني. انا خلاص لما باخد الاجازه ما بقاش، او باخد ساعتين راحه، ما بقدرش اعمل حاجه. فطبعا بيجي لي البق اللي هو انت عشان بقيت فنان، انت من ساعه ما دخلت الشغلانه دي وانت مش عارف ايه. وانا والله يا جماعه هموت واشوفكم، بس ما عنديش وقت. نرجع للسواقه. السواقه ساعات كتيره جدا، ومش عارف اعمل ايه عشان ما ضيعش نص عمري في السواقه. وانا بقول له كمان ان هي علشان بيقعد وقت كتير قوي في السواقة لوحده، فهي بتخليه في الاخر لما لما بيوصل بقى ناحيه البيت هو مش عايز يتكلم مع حد. هو تقريبا اكنه اتعود ان هو مش عايز يتكلم، بيتكلم في البودكاست بس. بعد كده بس للحل البسيط جدا اللي هيحل لك مشكلتك ويخلي الابيسود دي تخلص دلوقتي حالا، سيب الشغلانه دي. الله، انت تشوف لك شغلانه تانية. يا ريت يعني والله. تبقى قاعد في الكنبه كتير. صعب. ما هي المشكله ان الشغلانه دي من كتر ما هي بشعه، فبالتالي ما حدش بيشتغلها الا لو بيحبها حب مخيف، بيحب الفيدباك بتاعها، بيحب الكونكلود، بيحب الناس لما بتيجي تقول له مش عارف، بيحب كل حاجه. بس احنا كمان مواعيدنا مجنونه، فهو عشان تقبل انك تشتغل الشغلانه دي لازم تبقى بتعشقها، ولو بتعشقها ما تقدرش تسيبها. خلاص يا عم كريم، كده ده مش اوبشن، عشان بس هو في الاخر احلها ازاي. الهروب مش هو الحل. يعني اخلع مش اوبشن. بس من اللي انت بتقوله انا قادر اتصور انك حياتك 3 مناطق: بيتك، شغلك،
عربيتك. مهم. فانت بتتحرك من البيت للعربيه، من العربيه للشغل، الشغل للعربيه، العربيه للشغل تاني، الشغل للعربيه، العربيه للشغل تالت، الشغل للعربيه، العربيه للبيت. بالظبط. فالعربيه والوقت اللي بتقضيه في العربيه في الاماكن اللي انت سايق فيها ده جزء كبير من حياتك. يعني statistically ممكن تقول هو واخد النص، والبيت والشغل واخدين النص التاني ممكن يعني، او اقل من كده شويه، مفيش ارقام يعني. انما ده جزء مهم من حياتك محتاج تركز معاه عشان تشوف هو ده مفيد بقى ولا لا. يعني لو انا حياتي كلها ساعة ضيع منهم، حياتي كلها تبتدي وتنتهي بعد ساعة، وضيع من الساعة دي ربع ساعة في شيء ما وليكن ان انا سايق، فلا ربع حياتي سايق يبقى لازم ومضطر اسوق، خلاص مش مفيش هتعتزل، اوبشن. يبقى انا لازم اشوف بقى ده ايه مزاياه وايه عيوبه وكذا يعني. واحنا في البودكاست انا عايز انه نبقى يعني ما هياش مشكله باسل لوحدها، هي مشكله ناس كتيره جدا يعني. من شويه والشباب بره كانوا بيتكلموا انه اللي جاي من اكتوبر لهنا واللي بيروح من اكتوبر لهنا كل يوم فبياخد ساعه في الرايح وساعه ونص في الراجع، واللي مش عارف بيمشي منين لفين وبياخد كام مشوار في اليوم وحاجات كده. فاحنا فعلا بنكميوت كتير وبنضيع وقت كتير، او في وقت مستهلك في الكوميوتنج من نقطه الف لنقطه ب. وغالبا واحنا في مصر بس ما عندناش احصائيات كتير، لكن لو بصيت بره هم حاسبينها انه التحركات من الف لب دي من البيت للشغل والعكس، دي اكتر حاجه واخده حيز الوقت يعني في الكوميوتنج. ف تعالى بقى، بما ان احنا مضطرين نكميوت، سواء هكميوت بقى لوحدي، فانت بتقول دلوقتي انا بركب عربيتي لوحدي، فانت ما معكش حد، فانا عايزك بقى تقول لي بالراحه كده ايه بقى عيوب انك انت راكب العربيه لوحدك وبتتحرك من التجمع لشبرمنت، ومن شبرمنت مش عارف لاكتوبر، ومن اكتوبر للسخنه، ومن السخنه للتجمع التاني والفيوم وكذا. بص كونز اند بروس، ايه المزايا يعني إيه انت وانت رايح تركب عربيتك كده، انا اخيرا هركب عربيتي عشان في شيء ما حلو في الاتموسفير اللي ما فيهوش غيرك ده. هل هو فيه مي تايم ما؟ هل هو انت بتستمتع بالسواقه اصلا؟ this act بالنسبه لك شيء حلو؟ ولو هو حلو في اوقات معينه ولا حلو طول الوقت؟ يعني في ناس بتحب السواقه بالمناسبه، في ناس بتحب السواقه جدا فهو حلو طول الوقت ولا حلو في اوقات معينه؟ وبعدين نشوف طب مضايقك في ايه ونعمل المعادله ونشوف نقدر نساعدك ازاي في الاخر. ماشي. انا مبدئيا السواقه بالنسبه لي مش بحبها طول الوقت، يعني بحبها لو انا مثلا في اسبانيا ومسافر بالعربيه رود تريب من تاريفا لبرشلونه، اعشقها واسوق على قد ما اقدر. لكن في مصر هنزل اسوق 10 دقايق ما اقدرش، لان الدنيا مش شرحه وفرحه يعني فاهم قصدي، غير لما تمشي وفي جبال في على الشمال الاطلسي بالظبط. فانا ما بحبهاش في الاكشن اليومي بتاعي. تمام. المزايا مثلا ان انا طبعا اتعودت ان انا ابقى لوحدي، فبقعد لوحدي مي تايم، اسمع مزيكتي، ممكن اعمل شويه تليفونات، ممكن اقعد ما اسمعش حاجه، اقعد انا بيني وبين نفسي كده. انا بحب الوقت بستلذ نفسي يعني، مش كل الناس بتستلذني، فانا بشجع نفسي كده شويه اللي هو فبتكلم باسل يعني وانت سايق تبقى يعني في مونولوج ديالوج داخلي داير بينا. دي الميزه الوحيده الحقيقه. العيوب بقى انه مش بس الكوميوت تايم، مش بس الوقت اللي انا قاعد في السواقه، هو انا بعد السواقه بتبقى ظهري وجعني، ومن كتر ما انت عمال تقف وتمشي فانت رجليك يعني كله بقى بيسمع في بعضه. فانا بعد ما امشي ساعه ونص ساعتين سايق بريح ساعتين 3 مش قادر اعمل حاجه. بس وساعات بقى بزهق، وساعات يعني انا الحته دي برضو عامه بالنسبه لي very interesting، ان هو ليه ساعات فعلا في ناس لما بتحب او مش بتحب السواقه، بس بتهيالي اكتر ان هو المي تايم اللي احنا بنتكلم لو انت قاعد لوحدك، بس بالذات كمان لما بتبقى ماشي على هاي واي او ماشي على طريق مفتوح، فانت شايف اخر الطريق خالص، وهي دي الحته اللي بتجيب لك زي ما تقول سكينه كده. ده بسبب ايه؟ عمري ما فهمت ليه، يعني ليه ليه الموضوع ده كل القعده دي كده بتخليه كده الواحد عنده زي ما تقول هدوء نفسي كده. بيجي من ايه؟ بس ده قصه، ده بعد ما نشوف قصه باسل. لا انت هنا بتروح مهم ان احنا نحسبها بقى كده مزايا وعيوب. فعشان خاطر المزايا دي انت هتشتغل عليها، اوكي ده في فايده بتحصل لما بسوق عربيتي ما بتحصلش، او ما عنديش التشانس دي لو انا
مش بركب عربيتي عشان اتحرك من الف لب. فغالبا دي الفرصه الوحيده اللي انت بتعمل فيها مكالمات مهمه وتليفونات مهمه بالظبط. وتكلم ماما تطمن عليها بين الشغل والشغل. غير كده مش هتلحق، مش هيبقى عندك وقت. بالظبط. ده الوقت اللي بتسمع فيه مزيكا، لانه غير كده هو انت لما هترجع البيت هتبقى مهدود، فغالبا هتدخل تنام فمش هتسمع مزيكتك الى اخره. وده الوقت اللي بتقعد فيه مع نفسك عشان تفكر فيه وتاخد فيه قرارات مثلا في حاجه شغله بالك وكده، وهي بتحضر من نفسها يعني. طبعا لو الطرق مريحه وهاديه ويمين مريحة ولا وشمال، هادية ولا يمين في وشمال كانتري طبعاً. سايد لطيف. لا وانت رايح السخنه في حاجه لطيفه يعني في كانتري سايد لطيف وبتشوف بعيد. اللي انت بتقوله يا كريم انه العين ما بتحبش الحواجز، فمريح للبصر جدا نفسيا وللعين كوظيفه انك انت تبقى باصص حاجة بلا نهاية. انديفيرنا يعني في زي البحر لما بتقعد تتفرج على البحر في وشايف. الانفينيتي كده. ده مريح جدا العين ومريح كمان نفسيا. ده تايم مهم جدا انك انت تبقى بتتصالح مع نفسك فيه. يعني انا كمان بحط نفسي مكانك لاني بكون برضو كل يوم وفي الزحمه وكذا، وهو ده الوقت اللي بعمل فيه تليفونات مهمه، وهو ده الوقت اللي انا ببقى محدش شاغلني فيه بالضغط اللي حواليا، محدش قادر يوصلني لو انا تليفون مقفول. هو ده الوقت اللي بسمع فيه مزيكتي والى اخره. وهو ده الوقت اللي انا ما ينفعش استغنى عنه، لانه مفيش هوم اوفيس في شغلانتك، صح ولا لا مفيش خالص طبعا. في فأنت كرفان. فانت مضطر تتحرك. فعربيتك هي بيتك التاني، فانت محتاج انك انت تتعامل معاها لانها بيتك. انت محتاج ده يبقى convenient قد ما تقدر خالص، وتحط فيه كل الاشياء اللي انت ولو انت بتقرا حاجه وكذا اعمل اوديو بوك. ما انت مش معاك سواق ومش هتقرا بعينيك، لكن هات اوديو بوك واقعد تسمعه في العربيه وانت سايق وانت على الطريق. يعني التارجت برضو هنا نرجع تاني للحكايه اللي كنا بنقولها من شويه، هو التارجت بتاعي اتحقق ولا لا بشكل براجماتي. لو بشكل براجماتي انا الساعه ولا الساعتين دول هعملهم بشكل يومي ومفيش طريقه ما to play around it، يبقى انا لازم اجيت the most of this time. فدي المزايا، فانا لازم اتعكز على المزايا دي واحاول ازودها، اشوف ايه مزايا تاني ممكن اعملها. العيوب معلش فكرني، انت كنت بتقول لي ايه العيب؟ العيوب تضييع الوقت وظهري ورجلي وببقى تعبان وما بشوفش اصحابي بقى. الحياه الورك اند لايف بالانس اللي هو المعادله ما بين الشغل والحياه الشخصيه بحسها بتبوظ. اكيد مش بس من السواقه بس، كنت اقول لك كده. لا اكيد مش بس من السواقه بس انا بحس انه سبب كبير السواقه. ايوه، لان انا بضيع وقت كتير جدا، بتحط عليك بريشر يس وبتضيع عليك وقت. فلا انا بقول له بيتلكك عشان خاطر انت بتلكك عشان تبقى بيرند اوت. ايوه من الشغل، انا بيرند اوت ستريس شغل. انا ضغطي عالي اول مره في حياتي من اسبوعين، فاللي هو لا فطبعا الوقت اللي انت بتضيعه ده وانت شايفها عيب، يبقى لازم الوقت ده احاول قد ما اقدر اصلا من الاول ان انا ابلاي ات سمارت. لو انا عندي لو انا قادر اتحكم في هتحرك ازاي وهعمل ايه. يعني انت مش تجمع اكتوبر التجمع تاني، فطب ما انا اعمل الاثنين في وقت واحد لو ده شيء ينفع. يعني احنا دايما عندنا حاجه كده انه ازاي اعمل التاسك ايا كان هو ايه التاسك ده، سواء او غيره يعني، او تاسك بعمله بايديا او كوجنيتيفلي او حاجه بشكل سمارت. فهنا في 3 حاجات كبار دايما بنتحكم فيهم. انك انت هاو تو موديفاي ذا تاسك نفسه. ازاي اعمل في التاسك ده حاجه العب حواليه يعني بحيث ان هو يبقى يساعدني قد ما اقدر. وازاي اموديفاي الانفايرمنت حوالين التاسك، ثم استعين بصديق ازاي، يعني اخد مساعده من اللي حواليا ازاي. فده مش بيابلاي او في الكوميوتنج او في السواقه، لان انت مجبر تسوق ومجبر تقعد في العربيه هذا الوقت كله. لكن الوقت اللي انا قاعده في العربيه هو في السواقه كمان هو مش كله باد. زي ما حد كان بيتكلم من شويه انه لا ده بس بيعمل سوشيال ايزوليشن، وده ممكن يدخلنا في حته تانية. انه زي ما ممكن يعمل سوشيال ايزوليشن ويبقى حد متضايق من ده، فيبقى يا عم ما تسوقش لوحدك، اركب بابليك ترانسبورتيشن. في ناس بتبقى يعني مبسوط قوي هو راكب المترو لانه بيتكلم مع حد، انه في حد جنبه بيتكلم معاه، في ونس في ونس. فيبقى انا بشير مع حد حاجه. انما انه يبقى ايزوليتد ده كده انت يومك كله خلص، وانت يا اما في العربيه يا اما في الشغل وما لقيتش وقت تسوشيالايز.
وده بيعمل مشاكل نفسيه طبعا، ان انا ابقى في الاخر احس ان ايسوليتد وان انا بلف في نفس الدايره وابقى بيرند اوت، برغم انه بيرن اوت متعلق بالضروره بالشغل اكتر منه بالاسترس اللي حوالين الشغل. يعني ممكن ابقى ستريسد اوت. لازم تعمل البالانس ده. فلما يحصل ده وبعدين كريم يكلمك بالليل ويقول لك يلا ننزل، اعمل اللي تقدر عليه عشان تقوم من على الكنبه عشان تنزل. يعني لا حقيقي والله مش عارف اذا مستاهل ولا لا، انت اللي تستاهل. لا انت سلام يا تستاهل جماعة. انك تستاهل انك تقوم من على الكنبه. لانه هو كريم لما قال ده، انت بص لها، هو ده هيعمل لي حاجه كويسه لما هقوم وهنزل وهقابله دلوقتي؟ ده هيعمل لي حاجه كويسه ولا لما لا، انت هتلاقي نفسك بقيت فريش لو نزلت حتى بعد يوم طويل، وحتى لو انت مش قادر. بس وده this ممكن will makes you يفرق good. في حالتي النفسيه. definitely. يعني ده اكشلي ده حل ده واحد من الحلول مهمه جدا. وان اللي انا بحكيه ده ممكن برضو مش السواقه بس، السواقه والوقت والشغل والستريس اللي بيحصل بين السواقه والسواقه ده ممكن اصلا ياثر على حالتي النفسيه. خليني اقول لك، سوشياليزيشن هو طالب منك تسوشيالايز، تنزل وتسوشيالايز. سوشياليزيشن لوحده بصرف النظر عن مسبب الاسترس بيؤدي الى تحسين الحاله النفسيه بطرق كتيره جدا، منها انه بيزود هرمون معين اسمه الاكستوسين، ده هرمون البوندينج. فالسوشياليزيشن بيزود الهرمون ده. ولو انه الناس اللي مش بتسوشيالايز بشكل ريجولر او اللي بيعزلوا نفسهم هم عرضة للإصابة بالسكر 4 مرات، بشرط انه يبقى فيه الجين يعني، اكتر من من الناس اللي بتسوشيالايز. عرضة للإصابة بالسكر. ايه العلاقة؟ ايه لا هي رحت من حتة لحتة. الدنيا كلها يعني مفوتة على بعضها، ده حقيقي. الدنيا كلها مفوتة على بعضها. الاسترس ريسك فاكتور لكل الامراض اللي تتخيلها في الدنيا. والاسترس ما هواش حاجه احنا ممكن احنا الثلاثه كده نختلف على ايه هو الديفينيشن بتاع الاسترس. كل واحد فينا هيشوفها بشكل. يعني انا ممكن اجيب لك مثال واقول لك هو ده الاسترس، اني مش عارف ايه وانا سايق وانا وبعدين كريم يقول مثال من عنده وانت تقول مثال من عندك، وبعدين حد تاني يقول ده الاسترس ده هو لما ضغطي بيعلى نتيجه انه في حد زعق لي ولا اخره. هو الاسترس مجموعه الحاجات دي، هو مجموعه الافكار اللي بتعدي في دماغي كرياكشن لموقف معين، هو مجموعه الشعورات اللي بشعرها كرياكشن لموقف معين، هو جسمي بيرسبوند ازاي لاي رياكشنات. فجسمي بيرسبوند ازاي للاسترس ايا كان مصدره. ده بيبقى تريجر لكتير من الامراض لو الاسترس ده كرونيك. لو الاسترس ده مش دلوقتي حالا بس، لو الاسترس ده بتعرض ليه بشكل يومي كل يوم. اذا السوشياليزيشن لما هو يقول لك قوم من على الكنبه يلا عشان تنزل نتقابل دلوقتي، تعال على نفسك وقوم، انت كده مش بتيجي على نفسك، انت كده بتعمل لنفسك something good. اوكي. طب انا عندي نفسك جدا في هنا يعني بما ان احنا بنتكلم على الكيميكالز، كان اسمه ايه؟ اوكسيتوسن. اوكسيتوسن. دلوقتي لما اوكسيتوسن اقولها كده اوكسيتوسن توس توسن توسين جاي من توسيد، زي توسيد كده. توسين انتوسيد، زي عارف انتوسيد الأنتوسيد كده اللي بالظبط بتاخده؟ ده اللي بيطلع في دماغ الست وهي بترضع البيبي. دلوقتي لما واحد بيسوق كتير، هل ده برضو من الناحية التانية؟ عشان انا عارف برضو ان الناس على طول حاجة من الحاجات اللي دايما بسمعها ان لما الواحد بيتبسط لما بيكون عنده الدوبامين ليفل بتاعه بيزيد. فهل كتر السواقه الكتير اللي هي لوحدك مفيش اي حاجه، هل ده بيخلي الدوبامين ليفلز بتاعتك واطيه، فانت عشان كده نوعا ما بتخش في لوب بتاعت ان انت زهقان ومش عايز تعمل حاجه بعد ما تخلص؟ ده غير التعب طبعا، ده اكيد التعب الجسدي ده حاجه على حسب بقى يا كريم، ما انت بتسوق فين، ما بالظبط، وايه الاتموسفير اللي حواليك، وايه لا مفهوم طبعا. بس هل قصدي حاجه زي كده، حاجه زي الدوبامين ليفل دي حاجه بتفرق فعلا، ولا دي حاجه بره القصه خالص؟ لا مش بره القصه خالص ولا حاجه. هو زي ما باسل بيقول لك كده، هو اللي انت بتعمله ده من سواقه are you passionate about it؟ هل بيبسطك جدا انك انت تبقى الرود ريج اللي كنا بنتكلم عليه قبل كده؟ يعني عند ناس تانية هو ده اللي بيدي دوبامين اصلا، يعني ان هو يعمل حاجه ريسكي ويبقى بيسوق بشكل ريكلس، فده بيدور على الارتفيشال هاي على حساب الاخرين، بس هو يعني بيروح هاي فيبقى فيه دوبامين. انما السواقه بقى الرتابه عدو الدوبامين، والدوبامين عدو الرتابه اللي هي الروتينيه. الشيء الروتيني صعب يطلع دوبامين. الروتيني اللي هو وكمان اللي بيطلع دوبامين ممكن يبقى شيء روتيني وهو يعني بتعمل رياضه، يعني بتهد ذا جيم كل يوم والتمرينه الحلوه ممكن تطلع لك شويه دوبامين حلوين يعني. بس الدوبامين وهو هنا طالع بشكل بنسميه احنا، مش عايز اكلكع حاجات طبيه قوي، فيزك.
اوكي في فيزك وفي تونيك للدوبامين، الدوبامين ايميشن يعني. فانبعاث الدوبامين الفيزك ده اللي هو الدوبامين ماشي كده في الدماغ عادي جدا، وبعدين فجأة طلع وبعدين نزل تاني، ده فيزك. فتعملوا الحاجات دي ناتشرال هايز او ارتفيشال هايز او الى اخره. اوكي وفي تونيك اللي هو الدوبامين طالع نازل طالع نازل بالراحه كده، كويس. الرتابه حتى دي بتاثر عليها، فرتابه السواقه والبتاع ممكن تخليك مش حاسس دوبامين خالص يعني كده، فيبقى ليفل اوف دوبامين ما عادش موجود، فيوصلك للحته اللي انت بتقول عليها انا زهقت انا زهقان انا وعشان عايز كده يعني حاجات هبول اوفر دلوقتي وانزل الف حوالين العربيه شويه. وعشان كده حاجات زي ان انا بحط لنفسي اهداف وانا سايق، زي مثلا اوديو بوك ان انا قاعد بسمع، فده كاني نوعا او ما بودكاست أو او بودكاست. البودكاست. صح والله. صح والله. انا بتكلم لو انت نفسك في دوبامين قوي بقى. ناس كتيره فعلا بتحط بودكاست وهي سايقه. بالظبط. خصوصا عشان ما يعملوش. حد كان بيقول لي يعني انا من ساعه ما بقيت بحط بودكاست وانا سايقه، عشان خاطر هي كانت بتوفر ثينك طول الوقت وحاجات كتيره وبتلف في دايره يعني. من ساعه ما بقيت بتحط بودكاست خلاص هي في حاجه بتديستراكت دماغها عن انها تبقى بتفكر في الحاجات، وما بتبقاش مركزه بقى مع الحاجات الوحشه اللي في الطريق اللي صح. هي حد قفل عليها تبقى رايحه بقى في وبتاع. الكلام اللي بيتقال وهو مش مزيكا، جداً. فمش بالظبط. بيسرحها يعني. خالص. على فكره ده خالص. حصل معايا فعلا. انا اصلا بدايه ان انا ابتديت اسمع بودكاست كانت وانا ماشي وانا في العربيه دايما سايق. كان ان هي ببقى مش عايزه ماشي حلو ان انا سمعت مزيكا شويه جميل هتحطني في مود لذيذ وكده، بس انا عايز حاجه تشغل مخي. فببقى عشان كده عايز اسمع بودكاست عشان نوعا ما بقعد اسمع في النص معلومات كمان. فانا بسمع حد بيتكلم تمام، بس في نفس الوقت بيجي لي شويه معلومات جديده، فبقعد كل شويه عارف زي اكن. فقلبت الوقت ده ان هو بقى نوعا ما الهدف اللي عندي في الوقت ده ان انا بتعلم حاجه جديده وانا مش واخد بالي. فده كان بجد سبب من الاسباب الاساسيه ان انا ابتديت في الاول خالص اسمع بودكاست جوه العربيه. وحط لك سيستم 1 اللي كنت كلمتك عليه من شويه اون هولد. فلما الراجل اللي قفل عليك ده ولا اللي غلس عليك في السواقه غلس عليك انت، الرياكشن بتاعك مش هيبقى الرياكشن اللي متعود يطلع منك اللي هو الانجر ده. يا جماعه على الحلقه اللي ما شافهاش ارجعوا شوفوها، اللي هي بتاعت العصبيه وانت سايق، بتاعت الحاجات. حلقه فظيعه. الحلقة طب يا دكتور هنعمل زي الحلقه اللي فاتت برضو، وهننهي الحوار ببوينتس. بمعنى واحد تسيب الشغل، اتنين تقطع علاقتك بالكريم. دي واحد بعد اذنك خليها واحد. مش عارف اطلعه من حياتي. الحقني يا دكتور. ايه هي البوينتس اللي تنصح بيها الشخص اللي بيقضي او حاسس ان هو بيقضي نص حياته في العربية، يقدر يعمل ايه بحيث ان هو يستفيد من الوقت ده في بوينترز كده؟ طيب اذا انت شايف ده ستريس ولا مش شايفه ستريس؟ مش شايفه ستريس يا عم احنا مش عايزين منك حاجه ولا انت عايز مننا حاجه وانت مبسوط. لو انت شايف ده ستريس يبقى انت محتاج تتعامل معاه جوه العربيه وبره العربيه. يعني الحاجات دايما ما قبل واثناء وكمان ما بعد. أوكي. في اثناء يبقى لازم تشغل الوقت ده بشكل يخلي مخك محطوط في حاجه فيها دوبامين اول ذا تايم. واحنا قاعدين بنتكلم كل حد طلع بفكره، والليسته لا تنتهي بالمناسبه. يعني الدرج عندي ما فيهوش كل حاجه، وانا بس لما بقول اقتراح بيبقى مثال، لكن انت you can be more smarter about it. بره ده او قبل ده يعني يبقى انت محتاج انك انت تتعلم في ايدك شويه skills how to deal with stress بشكل عام. اصلا ازاي ادرب دماغي انه يتعامل مع الاسترس ده، ازاي ادرب افكاري انها تتعامل مع الاسترس، ازاي مانيبيوليت الطريقه اللي بفكر بيها وبشوف بيها the world around me، وبشوف بيها نفسي وبشوف بيها الاخرين وبشوف بيها حتى مصدر الاسترس اللي انا متضايق منه ده. فيو كان سي ات ان مور بوزيتيف واي. انا بتكلم هنا بوزيتيف سايكولوجي بعيد عن كوني طبيب شويه، لكن هي مهمه جدا بتوصلني لما يسمى بالريزيلينس او المرونه النفسيه. دي حاجه بيتعمل فيها من كام سنه كده ريسيرش كتير جدا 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 لانها جديده، وقال لك في 3 محددات تقول ان الراجل ده عنده مرونه نفسيه ولا لا. كلهم 3 بي. يعني الحاجه الاولانيه pervasiveness، هو اللي انا فيه ده من ستريس من مشكله من اي حاجه pervasive يعني شديده قوي. لو المايند سيت بتاعي انه هي شديده بس في اشد منها يبقى انا راجل مرن. لو المايند سيت بتاعي ان دي شديده وما فيش اشد منها يبقى انا مش مرن. البي الثانيه البيرسوناليزيشن، الشخصنه، هو اللي انا فيه ده انا فيه لوحدي. لو ده المايند سيت يبقى انا مش مرن. لو المايند سيت بتاعي انه مش انا لوحدي في الهم اللي انا فيه ده، في ناس كتير زيي، ده مايند سيت يخليني عندي مرونه نفسيه. ثالث واحده البيرمننس، هو اللي انا فيه ده كل هذا حتما هيمر يعني. لو ده المايند سيت يبقى انا مرن نفسيا. لو اللي انا فيه، لو المايند سيت بتاعي ان اللي انا فيه ده endless chain of misery ما بتتغيرش،
يبقى ده مايند سيت ما بيودينيش في حته حلوه. اذا الثلاث بيهات دول بيحددوا هو انا راجل مرن نفسيا ولا مش مرن نفسيا. واحنا شخصيا في المستشفى بنشوف ده في 2 عيانين على 2 سراير جنب بعض وعاملين ميجر اوبريشن لورم ولا استئصال ولا بتاع. واحد بيخف بسرعه ويخلص والتاني قاعد عشان ده مرن وده لا. وفي المرور في المرور على العينين كل الصبح ده شكاي بكاي، فبنعرف انه انت جاي منك مشاكل وهيجي منك مشاكل لانه انما ده متفائل جدا وكله تمام وان شاء الله هبقى كويس وبتاع وانا مش لوحدي في اللي انا فيه والناس غلبة كتير والناس وفعلا بتفرق جدا جدا وفيها ريسيرش كتير جدا كتير جدا جدا جدا. شفت الفيديو اللي قاعدين فيه الممثلين بتوع هوليوود كل التقال روبرت دينيرو وبتاع لما كان توم هانكس بيشرح بيقول this too shall pass this too shall pass انه لو انت جاي لك حاجه حلوه قوي في حياتك وكبيره جدا وكسبت جايزه فظيعه ومش عارف ايه this too shall pass الموضوع ده هيعدي. ولو فشلت في حاجه كبيره قوي في حياتك وبهدلت حياتك وبوظت لك الدنيا this too shall pass ان هي برضه هتعدي. فهو النجاح او الفشل او الانبساط البوزيتيف نيجاتيف كله بيعدي. nothing is permanent بالظبط. والكوميوتنج تايم هيخلص فانا بعد نص ساعه هوصل ماي تارجت يعني هوصل وصلت مبسوط او مش مبسوط this too shall pass يعني اوعى تتبسط ده نهايه بس تاني نام كويس، تالت اتمرن نلعب رياضه، بلعب رابع سوشيالايز وحاجه لها علاقه بالموبايل بقى يعني ما خد منه اجازه شويه. done this too shall pass. this too shall شرفنا يا دكتور نورتنا. شرفت بيك. ثانك يو. ميرسي جدا جدا يا دكتور. بس يلا ما قطعوش علاقتهم ببعض انا فشلت. لا هي مقطوعه على فكره بس بنمثل بس كده عشان نورتنا يا دكتور. شكرا جزيلا. فرتابة السواقة والبتاع ممكن تخليك مش حاسس دوبامين خالص يعني كده، فيبقى ليفل اوف دوبامين ما عادش موجود. رايح تركب عربيتك كده انا اخيرا هركب عربيتي عشان في شيء ما حلو في الاتموسفير اللي ما فيهوش غيرك ده. هل هو فيه مي تايم ما؟ هل هو انت بتستمتع بالسواقة اصلا؟ this act بالنسبة لك شيء حلو؟